الطالبات والبنات اللي دخلهم محدود، انت ما مجبورة اليوم كل يوم تشترين لبسه حتى تروحين للجامعة، حتى زميلاتك لا يضحكون عليك يقولون هاي لابسة نفس اللبسة، لبسة نفس اللبسة، وعيديها الشتا الجاي والصيف الجاي، لا يهمك أحد. أهم شي مدخولك ومستقبلك. okay المظهر هم مهم، إذا أنت غاسلتيهن ونظيفات لبسيهن. يعني أنا عندي مرات مثلا بعمان قبل شهرين نفس البلوز لمدة أسبوع أنا لبسته، أنا مرتاحة، وعلمت البنات كلهم يلبسون نفس اللبسة دائما يكرروها. قيمة الإنسان مو باللي يلبسه، مو باللي يلبسه. أنت ممكن تعطي قيمة للي تلبسه، بالحكي اللي نطقه، أنت تعطي قيمة للي تلبسه، مو اللي تلبسه يعطيك قيمة. بالضبط، أنا أنطي قيمة حتى لو هن brand، واحترامي للبراندات عندهم قيمة، أنا أنطيهم جمالية، أنا أنطيهم قيمة، لأن أنا اليوم من صنعت اسمي جيهان هاشم بعالم ال marketing، أنا أقول دائما أنا أم إعلانات وأقدم وحدة بال marketing.